كابتن داود مصر مدرب عام نادي المنصورة، تقول لي على الفوز النهارده وتوجه رسالة للاعبين ايه؟ اتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. اولا بقول لعيبه النهارده الف مبروك. طبعا فوز معنوي كبير لينا. ماشيين خطوه بخطوه، بنثبت رجلينا. حاجه ثانيه اللعيبه الجديده اللي عندنا برضو بتحط رجلها في الملعب، تاخد ثقه مباريات. يعني فوز معنوي كويس لينا والحمد لله. وصلنا دور 32 في كاس مصر. طبعا على فرقه زي فرقه الحمول، فرقه مستوى عالي اقسم بالله. انا مش عارف يعني مركزهم حتى في الدوري مش لا يتناسب مع الامكانيات الموجوده عندهم، وانما الحمد لله رب العالمين. ومعاهم جمهور كمان كبير زي الجمهور العظيم ده والله العظيم. فالمكسب اللي بيجي على ارض الحمول برضه في مكسب معنوي بيبقى كويس لينا، وبرضه حاجه كويسه لينا الحمد لله. اشكرك يا كابتن. حبيبي،